انتصار برشلوني غصبا عن الحاقدين، انتصار برشلوني غصبا عن الناس ايش المضغوطين، انتصار برشلوني وحسم الدوري رقم 29 غصبا عن مين؟ عن الجماعة المضغوطة. مين المضغوطة؟ انتوا عارفين يا اخوان، لانه في ناس كثير مولعة من لقب ال29، وفي ناس كثير طلعت تهايط بداية الموسم ونهاية الموسم ما تحملت الهياط، وفي بعض الناس لما ابو ريان ملك الغليان بيغليهم غلي بيطلعوا يا اخوان متضايقين. غصب عنكم ومش بكيفكم برشلونة اخذ الدوري. ولما انا اجي اقول لك قبل 14 جولة واثق في المدرب هانز فليك، وواثق بلعيبتي، وواثق بفريقي انه يحقق الدوري، يعني راح يحقق الدوري. ولما انت تكون مش واثق بفريقك وبتطلع بنهاية الموسم تبكي وتشكي وتصير تعيط مثل الاطفال، فانت اعرف انك انت مش واثق بفريقك. في فرق مقامات كثير بين انسان واثق بفريقه وبين انسان مش واثق بفريقه، وبين انسان بيفهم كرة قدم وبين انسان بس بيطلع على ال social media لشحدة المشاهدات والمتابعين، وبعدين بنطلع على اللايفات مشان ايش؟ كبس كبس ووردة وردة واعطوني يا اخوان دعم.